اليوم اني بمنطقة الغزالية، وهاي اول مرة اصور هنا ويا هونر باد 10، وحتى تشاهدون كل التفاصيل بوضوح ودقة عالية راح اسوي الوضع ليلي ونستمتع بالمشاهدة. وقررت اول شيء اجرب القلم، دخلت على الملاحظات وطلعت ورقة بيضة وبلشت ارسم بايسكل احلامي. اللي لاحظته على القلم الاستجابة مالته جدا سريعة وسلس ومريح، واللي لاحظتوه انتو انه اني ما اعرف ارسم، وللاسف هذا الشيء واقع. وهسه دخلت على اليوتيوب حتى اشوفكم الشاشة الرهيبة اللي تجي بدقة 2.5K والحجم 12.1 انش، بمعدل يقل عن 25 ملم من الأمطار سنويا. تجي الشاشة بمعدل 120 هرتزية، يعني سلاسة قوية بالاستخدام، وحجم الشاشة كبير يفيد للمسلسلات والأفلام. وهسه بعد ما شرحت لكم على القلم والشاشة نخلي الوضع نهاري ونرجع نكمل باقي التفاصيل. وهذا التابلت الرهيب يجي ببطارية عملاقة حجمها 10100 ملي أمبير، والمعالج سناب دراجون 7 Gen 3، يعني كلش محترم بالألعاب. وهذا التابلت الجميل مصنوع بالكامل من المعدن ووزنه فقط 520 غرام.